ما حكم شراء القطط؟ لا يجوز شراء القطط ولا الكلاب، والكلاب أشد. الكلاب جاء في الحديث لا تدخل معك بيتا فيه كلب ولا صورة، وجاء فيه من اقتنى كلبا إلا كلب صيد أو زرع أو ماشية فإنه ينقص من أجره كل يوم قيراط. وأما القطط فجاء فيه حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن ثمن السنور، والسنور هي القط، السنور القط، فلا يجوز لا شراء القطط ولا شراء الكلاب، لكن يجوز تربية القطط ولا يجوز تربية الكلاب. طيب شلون نربيها وإحنا مو شارينها؟ ممكن أحد يهديك إياها، ممكن تجدها في الشارع تأخذها تربيها، ما في معنى، لكن شراء تدفع فيها ثمن ليس لها ثمن في الشريعة.